تحرك أردني فلسطيني عاجل لوضع حد لانتهاكات قوات الاحتلال في القدس. الأردن يتوصل إلى اتفاق جديد بشأن نقل الكهرباء إلى لبنان عبر سوريا. أردني يطلق عروسه بعد دقائق من عقد القران والسبب صادم. السلام عليكم وأهلا بكم في قناة النشرة الأردنية. قبل البداية نأمل منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر الإعجاب لكي يصلكم كل جديد. بشكل لا يمكن توقعه وفي نفس الجلسة وفي حضور نفس المأذون الشرعي، أقدم شاب أردني على تطليق عروسه بعد دقائق من عقد قرانه عليها بسبب أمر لاحظه فيها، فتطور الأمر سريعا مما أدى إلى أسرع طلاق بين عروسين. هذا وقد أقدم العريس الأردني على هذه الخطوة الخطيرة اجتماعيا بهذه السرعة الغريبة، وذلك لكون عروسه رفضت وضع الكمامة، مبررة رفضها بأن وضع الكمامة يفسد عليها أحمر الشفاه. وكان العريس نتيجة لتنبيه موظف المحكمة الشرعية أكثر من مرة على الالتزام بوضع الكمامة، وقد لاحظ العريس أن عروسه لم تضعها رغم أنه همس في أذنها لتضع الكمامة، إلا أنها كانت ترفض بمبرر أن الكمامة ستفسد أحمر الشفاه الذي تزينت به. فصرخ العريس في وجه عروسه غير ملتزمة بوضع الكمامة بصوت عال قائلا: أنتِ ما بتسمعيش. وأدى صراخ العريس في وجه عروسه بهذا الشكل إلى تطور الموقف واستفزاز العروس وشقيقها، مما دخل في طور المشادة الكلامية والتي انتهت سريعا بالطلاق. وعلى الرغم من سعي الحاضرين إلى إصلاح الوضع، إلا أن العريس كان في شدة الغضب والانفعال، فغادر المحكمة الشرعية غاضبا دون أن ينظر خلفه، ناهيا عقد قرانه بأسرع طلاق. أعلن مندوب فلسطين الدائم في الأمم المتحدة رياض منصور أنه يجري التحضير لوضع خطة بالتنسيق مع الأردن لاستنفار كل مكونات المجتمع الدولي من خلال التشاور مع الأطراف المعنية لوضع حد لانتهاكات الاحتلال في القدس ومنع قرارهم حول صلاة اليهود والمتطرفين في المسجد الأقصى من التطبيق على أرض الواقع. وأضاف منصور في تصريحات لإذاعة صوت فلسطين الخميس أن الرسائل ستوجه لمجلس الأمن والجمعية العامة للأمم المتحدة ستتضمن انتهاك الاحتلال بحق المقدسات بالقدس المحتلة حول السماح لليهود بالصلاة في المسجد الأقصى المبارك في انتهاك واضح للقانون الدولي وقرارات الأمم المتحدة والوصاية الهاشمية بهذا الشأن، مشيرا في السياق إلى أن الرسائل ستتضمن أيضا موافقة الاحتلال على بناء 10,000 وحدة استيطانية في مطار القدس. وحول الجلسة المفتوحة لمجلس الأمن الدولي في 18 من الشهر الجاري برئاسة كينيا، قال إن هذا الاجتماع سيكون ميدانا آخر في النقاش العام والمفتوح للتطرق إلى كل هذه المسائل، والطلب من دول مهمة والاتحاد الأوروبي ودول عدم الانحياز والمجموعتين العربية والإسلامية أن يدلوا ببيانات سواء مباشرة أو مكتوبة عن كل ما تتعرض له الأراضي الفلسطينية من انتهاكات. ناشد المفتي العام للقدس والديار الفلسطينية خطيب المسجد الأقصى المبارك الشيخ محمد حسين العرب والمسلمين إنقاذ مدينة القدس والمسجد الأقصى المبارك مما يحاك ضدهما قبل فوات الأوان وقبل إحداث أمر واقع فيهما. جاء ذلك في بيان أصدره الشيخ حسين الخميس تعقيبا على قرار محكمة الاحتلال الإسرائيلي المسمى بالحق المحدود لليهود في أداء صلوات صامتة في باحات المسجد الأقصى المبارك، والذي يعتبر أيضا وجود مصلين يهود في المسجد الأقصى المبارك لا يمثل عملا إجراميا طالما تظل صلواتهم صامتة. وبين مفتي القدس أن هذا القرار الذي اتخذ من أعلى المستويات السياسية يفضح سياسة الاحتلال في فرض الأمر الواقع في المسجد الأقصى المبارك، داعيا الشعوب العربية والإسلامية وقادتها وشرفاء العالم إلى التدخل لوقف الاعتداءات المتكررة والمتزايدة على مدينة القدس ومسجدها الأقصى المبارك، محذرا من خطورة ما وصلت إليه اعتداءات سلطات الاحتلال والمستوطنين ضد الشعب الفلسطيني ومقدساته وأرضه وإنسانيته. كما دعا كل من يستطيع الوصول إلى المسجد الأقصى المبارك إلى إعماره وحمايته، محملا
سلطات الاحتلال عواقب هذه القرارات البغيضة التي تزيد من نار الكراهية والحقد في المنطقة وتؤججها، معتبرا أن هذه القرارات إعلان من قبل سلطات الاحتلال لحرب دينية شعواء يصعب تخيل عواقبها، وتندرج في إطار إطباق السيطرة على المسجد الأقصى المبارك، والتي تستفز مشاعر نحو ملياري مسلم في العالم. إلى ذلك حذر الشيخ حسين من عملية التسويق التي تقوم بها سلطات الاحتلال من أجل بناء آلاف الوحدات الاستيطانية في منطقة القدس، مطالبا الأمم المتحدة باتخاذ موقف واضح وحازم ضد سياسة الاستيطان في الأراضي الفلسطينية المخالفة للقوانين الدولية. وأكد حسين حرمة تسريب العقارات والأراضي في مدينة القدس أو أي أرض فلسطينية أخرى للاحتلال، حيث إن فلسطين أرض خراجية وقفية يحرم شرعا بيع أراضيها وأملاكها أو تسهيل تمليكها للأعداء، وتعد من الناحية الشرعية من المنافع الإسلامية العامة لا من الأملاك الشخصية الخاصة، وفقا للفتاوى الصادرة عن علماء فلسطين والعالم الإسلامي. واقتحم عشرات المستوطنين صباح الخميس باحات المسجد الأقصى وأدوا الصلوات الصامتة فيه. وذكرت وكالة الأنباء الأردنية بترا نقلا عن شهود عيان قولهم إن المستوطنين دخلوا عبر باب المغاربة ونفذوا جولات استفزازية تجاه السور الشرقي وأدوا صلوات فردية صامتة بحماية مشددة من شرطة الاحتلال الإسرائيلي، مشيرين إلى أن حالة من الغضب والغليان سادت في جميع أرجاء الحرم القدسي الشريف. وكانت محكمة تابعة للاحتلال الإسرائيلي أقرت يوم الأربعاء بالحق المحدود لليهود في أداء صلوات في باحات المسجد الأقصى المبارك. توصل الأردن اليوم إلى اتفاق جديد يقضي بتزويده لبنان بالكهرباء عبر الأراضي السورية الخاضعة لسيطرة نظام الأسد. وأعلنت وزارة الطاقة الأردنية خلال اجتماع ضم الوزارات المعنية بالكهرباء في كل من سوريا ولبنان بالعاصمة عمان عن التوصل إلى اتفاق يقضي بنقل الكهرباء الأردنية إلى لبنان عبر سوريا. وأضافت أن الحاضرين تباحثوا خطة عمل تقضي بوضع جدول زمني لإعادة تشغيل خطوط الكهرباء بين سوريا والأردن. وذكرت الوزارة أنه تم تباحث ملف إعادة تأهيل وربط شبكة الكهرباء بين سوريا والأردن ليتمكنوا في النهاية من تزويد لبنان بالكهرباء. يشار إلى أن هذا الاتفاق يأتي بعد أن تم عقد اتفاق يقضي بنقل الغاز المصري إلى لبنان عبر سوريا والأردن بضوء أخضر أمريكي. وكان رئيس اللجنة الديمقراطية السيناتور بوب مينديز قد أعلن في وقت سابق عن موافقته على بعض الإعفاءات لعقوبة قانون قيصر، وذلك في سبيل مرور الغاز والكهرباء إلى لبنان عبر سوريا. يذكر أن الولايات المتحدة الأمريكية فرضت في 17 من حزيران يونيو من العام الماضي عقوبات اقتصادية بموجب قانون قيصر على النظام السوري وكل من يدعمه. ختام النشرة، نشكر لكم حسن المتابعة، إلى اللقاء.